لكم السيارة السي امين جديده، اللهم بارك، l'autobiographie. شوف شوف، هادشي بفضل السي عبد الله بطبيعة الحال، والكراج ديال السي عبد الله. اللي خصو شي حديده ولا شي حاجه، راه السيد راه ناضي والله العظيم. بغيتي الجديد ولا القديم، كلشي عنده. اسيدي بصحتك نعماس، الله يدخلها بالصحة والسلامه. بصحتك، الله يحفظك اخويا. كاع اللي فرح ليا من قلبه، سير الله يفرحك ان شاء الله. راه حتى حنا، شوف، حتى حنا راه كان هي والله راه نهضر معكم بصراحه، اقسم بالله حتى نهضر معكم بصراحة بلا زواق. كانت حلم انا هذا النوع ديال السيارات، كان حلم. ولا كنتو تقدروا تلقاو شي لايفات قدام، كنبدا ديما تنعطي بها المثال، والحمد لله خدمت والحلم اصبح حقيقه. واخا هي حديده، راه ماشي هي اخر المطاف، خصك تعرف ان حديده راه تبقى هي حديده، ولكن انا جازيت راسي، خدمت وجازيت راسي، درت cadeau ليا وصافي. كاينين شي ناس قالوا لي، وتنشكركم على التبريكات ديالكم، كاينين شي ناس قالوا لي: وانت تتقول لنا ما نركبوش على الحديد، وانت دابا تتركب على الحديد الغالي وتقول لنا لا الحديد. خويا، الله يرحم ليك الوالدين، اختي، لا تسيء فهم كلامي. انا كنهضر مع الناس اللي هما يلاه بادين حياتهم، الله يسر ليهم. انا راه ما لقيتونيش من النهار الاول درت الحديد. الناس اللي بادين حياتهم، راه ما تشريوش الحديد، وتنعاود نقولها لك. داسيا، رونو، شري اللي عجبك، شري حديده اللي تقد عليها. اما داك الحديد الواعر وباغي تبين راسك انك درتي ثورة على المجتمع، وانا راه تنعاود نقول هذيك الهضره، راه ما هذاك راه ماشي فكر، هذاك راه تخربيق. نهار اخويا دير les assets، خصك دير les assets، خصك دير الحوايج اللي كيدخلوا الفلوس، عاد دير الحوايج اللي كيخرجوا الفلوس. راه هذا هو المنطق ديال الاستثمار، وهذا هو المنطق ديال ال business. باش تشري حديده خاص يكون عندك شي حاجة كتصرف على ديك الحديده. باش نكونوا واضحين في هذا، انا واحد الانسان اللي الحمد لله متواضع بشهادة الجميع، وما تنعزيش عليا العياقه، وما راه نبدا نعيق عليك. راه اخويا هذيك الحديدة شريتها حتى انا عندي، ماشي شريتها وما عنديش. راه كاين اللي راس مالوها حديده. واش فهمتي دابا؟ فهمتي الهضرة كي دايرة ولا ما فهمتيهاش؟ يعني ما تقارنش راسك بيا، وبتواضع تام، خذوها من عندي خوكم، راه ماشي ما تقارنش، فهمتي؟ انا راه تقاتلت، شحال من حاجة درتها في حياتي، عاد بديت تنترقع شي شويه. ما تقولش لي لا وانت تقول لنا ما تشريوش الحديد وانت ويا اخويا. راه انا تنقول لك انت كانسان بادي، حيت انا تنطلق من واحد المنطلق ديال انت راه واحد الانسان بادي يلاه في الحياه، تيتقاتل، باقي ما درتي اخويا ريدويات، باقي ما درتي مشاريع، باقي ما درتيش. خاص دير هادشي هو الاول، فهمتي؟ عاد ديك الساعة بغيتي تمتع راسك بصحتك وراحتك. حيت الا بغينا ننطلقوا من هذا المنطلق، وانت صحاب الفلوس ما يشريوش الحديد، لا، وراه كاين صحاب الفلوس، كاين صحاب الفلوس اللي ما كيشريوش الحديد. كاينين الناس خانزين فلوس وما تيشريش الحديد. علاش؟ بالنسبة ليه الحديد ما هو ما مقتنعش. هذاك راه شوف، دير شي حاجة اللي تكون انت مرتاح فيها، يعني انت مع راسك مرتاح. اما الناس fuck off. الصاد كنقرا واحد الكتاب واللي تنصحكم انكم تقراوه. هذا الكتاب هذا راه خطير جدا، واخا انا راه تاخرت باش انني نقراه، تاخرت. هو The Subtle Art of Not Giving a، المهم راه عرفتوا الكلمه. وكاين بالعربية سميتو، وكاين بالعربية داك الكتاب سميتو فن اللامبالاه. دير شي حاجة اللي مرتاح فيها، that's it خويا. ماشي عندك فلوس وما بغيتيش تشري حديده واعره، مزيان، ماشي بالضرورة تشريها. المهم انت تكون مع راسك مرتاح. بغيتي تشري شري، غير باش هضرتي ما تفهمش غلط. ماشي الناس تيقول لك وهذا خونا تيقول لنا ما تشريش الحديد هو لا خويا شري. انا عندك اخويا assets، عندك الحوايج اللي كيدخلوا لك الفلوس كثار، شري. بغيتي تبرع، انت عاشق، شري. ما عندكش سكت، صافي، that's it، خدم على راسك. غير باش تفهموا هضرتي. فلا مبالاة خويا كريم، راه كاين بالعربيه. انا كنهضر مع، انا ما كنهضر، انا للاشارة ما كنهضرش مع اللي لاباس عليهم ولا هذا، الله يسر لهم. انا كنهضر مع الدراري اللي تيشقوا حياتهم، اللي باغي تيكون راسو.